القضية اللي ما بين مستقبل القصرين و جندوب الرياضي. على سميت مستقبل القصرين لانه الى حد الساعة تم ايقاف رئيس مستقبل القصرين. شوف سي صاحبي، انا باش نحكي لك نتاع انسان صناعي في الكره. راهو رئيس مستقبل القصرين اول عام دخل سنة الكره. يعني ظهر لي ما يعرفش الحكاية، واحد داخل يا ربي العمل عليك ما يعرفش التمكميك ولا الرويق هذا الكل. مالا اللي صار تسميه؟ ليه وصار سي صاحبي، لكن ما ينجمش يكون طول داخل من عامة الاول يعرف. فما شكون وراه. تو السيد تقريبا هو الوحيد اللي توقف. معناها راهو ماهوش معناها القانون يقول لك، لكن راهو السيد بالعقل، السيد ما يعرفش. فما شكون دبر عليه سي صاحبي، فما شكون هزه للهاويه ودبر عليها الحكاية ذي. على كل حال انا نقول السيد هذايا مظلوم، غارين به، والسيد اللي حتى اللي غر به انا زاد ماذا بينا نطلبوا له العفو، لانه غر به السيد هذايا. انا نسميه باش نسميه القندس، خاطر القندس هذايا عملها عمناول حتى مع جندوبه، راهو مع فريق في الساحل، راهو مش اول مرة يعملها، وان شاء الله يتربى، ان شاء الله يتربى. ولذا انا نقول عندي نداء للناس، للجنادبه، للصحاح، لانهم نعرفهم ناس طيبين وقلوبهم كبار وما يحبوش السجن للناس. نقول هيئة جندوبه، راني انا عندي ثقة فيكم باش هالموضوع هذا يتسكر ونعملوا، لانه في الاخر هو رئيس جمعية مد يديه، حب يخدم المنطقة نتاعو ويخدم البلاد ويخدم برشا حاجات، والكمال لله، الانسان ما يغلطش. ماذا بينا نلموا الموضوع ونعملوا له مسقات، راهو مش باهي انسان في السجن جاي يخدم في البلاد هذه. انت عربي سناقري بشوية انت تعتبر رئيس جمعية مستقبل القصرين الموقوف في السجن بتهمه قضية رشوة، تعتبره ضحية ومش متهم؟ ضحية لانه هو العام يدخل الكورة، مازال ما لعب حتى ماتش، فما شكون دبر عليه معناها. رايك نحترموه عربي سناقريه.